معنا من القاهرة ماجد المذحجي مدير مركز صنعاء للدراسات الاستراتيجية. مساء الخير أستاذ ماجد. ما أهمية التقدم الحاصل للحوثيين على جبهة مأرب؟ مرحبا. بداية طبعا هذه المعركة هي أحد أهم معارك اليمن منذ 5 سنوات. هذه المعركة إذا استطاع الحوثيين حقيقة فيها الوصول إلى مأرب فهم سيعيدون صياغة خارطة القوة في كل اليمن بشكل جذري حقيقة، لأنه ستتشكل الشرعية بطريقة أخرى، طريقة أضعف بالتأكيد، وبالتالي يحظى الحوثيين بكل امتيازات القوة وبالتالي يكونوا في موقع أهم عسكريا. مأرب حقيقة تغير ميزان القوى، تجعل الشمال كله بيدهم، وليس فقط الشمال، هي تفتح دروب سريعة باتجاه الجنوب، تحديدا تجاه المناطق الثرية في الجنوب في كل من حضرموت وشبوة. هذه معركة فاصلة تعني إما قبلة الحياة للحوثيين يصبحوا أقوى معترف بهم، أو ضمنيا قادرين على الحصول على الاعتراف، وبالأخير بينما تذهب الشرعية إلى الظلال. نعم، وربما هذا ما يفسر يعني استماتة القوات الموالية للرئيس المعترف به دوليا عبد ربه منصور هادي في الدفاع على الأقل عن الجوبة قبل وصول الحوثيين إلى مأرب. ولكن من خلال التطورات الميدانية برأيك يعني كيف نجح الحوثيون بالتقدم بهذا الشكل على مشارف مأرب؟ بالرغم من عشرات الغارات الجوية للتحالف. أسباب. أولا هو استثمر فشل غير لا يخلق الطيران حلا سحريا. الطيران إذا لم يكن معزز بعمليات عسكرية جادة على الأرض فهو فعليا يبطئ، لكنه لا يمنع أو لا يحسم معركة. الفشل قادم على 3 قضايا. أولا فشل استراتيجية الحكومة في إدارة معركة البيضاء، وتحديدا ردمان، ما عرف بانتفاضة قبيلة العواض الذي استثمرها الحوثيين وقاموا بتحشيد أو استثمار هذه المنطقة الجديدة التي استخدمتهم للتقدم باتجاه مأرب من منطقة عسكرية جديدة. ناهيك إنه هذا التقدم السريع يكشف أساسا عن فساد هائل في الشرعية. هذه القوة العسكرية التي يفترض أن تكون في مأرب تتعدى 200,000 و300,000، بينما اكتشفنا أنها هي فقط مشكلة من جنود أشباح. من يتصدر المعركة تحديدا الكتلة الأساسية للمعركة هم قبائل أفراد من مراد ومن تحديدا ومن الجدعان وعبيدة في مناطق أخرى، وبالتالي عدم وجود قيادة عسكرية، خطط عسكرية، المقاومة القبلية على صمودها، على بسالتها، على نضاليتها، هي في الأخير غير مسنودة بتصورات عسكرية ولا إمكانيتها إلى أي دعم يأتي لها، سيذوب ويصبح عائد. تتوقع بالتالي أستاذ ماجد تتوقع أن يسيطر الحوثيون على مأرب قريبا بناء على ما ذكرته؟ ليس بالسهولة، لا يستطيع. بالتأكيد الوضع هو أصعب على الحكومة الشرعية منه على الحوثيين، لكن أيضا مأرب يعني مليئة بالمفاجآت. تحديدا وصل الحوثيين في 2015 إلى حدود المدينة وتراجع منها. البنية القبلية في مأرب مختلفة في اليمن، هي متماسكة، هي غاضبة، هي لا تستطيع أن تكون قريبة من الحوثيين، فلذلك هذا يعقد. إذا لم يستطع الحوثيين كسر التحالفات الاجتماعية فهو لن ينتصر في هذه المعركة، ستشبه حرب استنزاف. صحيح هو يتقدم لكنه يخسر أكثر من إمكانيته للتحمل بشريا، فبالتالي نحن نشهد تشكل جبهة شبيهة بصرواح في منطقة الجوبة وهي مكلفة. هناك تقدم حوثي لكنه سيكون أبطأ مع الوقت. طيب، وبرأيك المحادثات التي أرجئت اليوم حول تبادل الأسرى في سويسرا، هذه المحادثات هل هذه المرة إذا ما أخذنا بعين الاعتبار الوضع الميداني ممكن أن تؤدي إلى نتيجة؟ لا أظن ذلك. يعني هذه تأتي في أسوأ توقيت. كل ظروف المعركة وتداعيات ما يحدث في مأرب أو حتى في الجوف حيث هناك تقدم الحكومية ستهب رياحها على أي مسار تفاوضي. حجم ملف الأسرى يتضخم بسبب المعارك. التعقيدات المتصلة بمواقف الأطراف السياسية والرسائل القادم من مناطق التأثير ستقوم بالتشويش على قدرة الطرفين على الاتفاق. يعني لم ينجح الطرفين في الاتفاق في مناخ أكثر مواتي بشكل أكبر سابقا، فهل سيستطيعون الآن بينما تخيم قذائف الحوثي على أهم منطقة مدينة للشرعية في شمال اليمن؟ أعتقد الموضوع معقد سيكون بالغاية.
شكرا جزيلا لك أستاذ ماجد المذحجي، مدير مركز صنعاء للدراسات الاستراتيجية، كنت معنا إذن من القاهرة.